اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. وذلك شيخ تجاني وذلك شيخ تجاني أتانا ولد تجاني يقينا هذا نيراني وواقفنا يترجاني. فذلك شيخ تجاني كريم الباري والحسب سليم الإرد والنسب عظيم الجاه والرتب. فذلك شيخ تجاني ولي الله معلوم فعبد الله معزوم بصير الله مخزوم. فذلك شيخ تجاني ولي الناس أقدما رقاب الأولياء جمّا وقدر قادر على قوما. فذلك شيخ تجاني ولينا الإحسانا وفوزا ثم غفرانا من المولى وبرهانا. فذلك شيخ تجاني به فضلنا فلا يأسفا لنا في الأرض لا ضعفا ولا الخسران وتلفا. فذلك شيخ تجاني فنحن به تواصلنا وآمنا عواقبنا سألنا يا بلسانا. فذلك شيخ تجاني فسبيان وإلمان وسياب وفتيان بورد الكتب إحسان. فذلك شيخ تجاني ونظم ذكر غفران وإنغام غفران بورد الكتب إحسان. فذلك شيخ تجاني صلاة الله باركنا سلام الله رازقنا على المختار هادينا. فذلك شيخ تجاني صلاة الله خالقنا سلام الله رازقنا على المختار هادينا. فذلك شيخ تجاني اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام